اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهارده هنتكلم عن 3 اخبار مهمة عن الزيارة العائلية. والفيديو بتاع النهارده كله بصوتي مش بالذكاء الاصطناعي زي ما المتابعين طلبوا. اول حاجة هنتكلم فيها في فيديو النهارده على شروط تحويل الزيارة الى اقامة. الجوازات اعلنت خبر مهم جدا عن امتى نقدر نحول الزيارة الى اقامة. وتاني حاجة، إذا كان الزوج المستضيف حصل معاه ظرف طارئ في عمله واضطر إن هو ينزل من المملكة لبلده لمدة شهر أو 10 أيام، يا ترى إيه موقف أسرته اللي معاه داخل المملكة بتأشيرة زيارة؟ هل هيسافروا معاه ولا هيقعدوا في المملكة؟ والحاجة التالتة اللي هنتكلم فيها بالنسبة لأصحاب تأشيرة الزيارة العائلية اللي سارية، هل هيتم رجوعهم من المطار علشان إقامة الزوج الموجود في المملكة منتهية ولا لا؟ هقولك على كل حاجة وهنوضحها في فيديو النهاردة بالتفصيل ومن المصادر الرسمية. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. بص كده على الشاشة وشوف الاستفسار ده. واحدة بتقول أنا مسافرة لزوجي، احنا خلصنا كل الورق، تأشيرتي سنة متعددة السفرات وواقف بس حجز التذكرة. يعني هي خلصت كل حاجة ومنتظرة فقط تحجز تذكرة الطيران للمملكة، وجوزها اللي عامل لها الزيارة مطوف وإقامته منتهية من شهر 2 اللي فات. هل ينفع تسافر ولا هيرجعوها من المطار؟ وإذا كان ينفع تسافر، هل ممكن بعد أول 3 شهور تنفع تجدد 3 شهور تانيين ولا لأ بسبب الإقامة اللي منتهية؟ عايزك تركز في الإجابة عشان الحاجة دي ممكن تحصل مع أي حد فينا موجود داخل المملكة. أول حاجة، ينفع الزوجة تسافر عادي ومفيش أي مشكلة ومحدش هيقدر يرجعها من المطار. تمام كده؟ علشان إن إقامة الزوج منتهية. دي حاجة. الحاجة التانية، لما تدخل المملكة هتعرف تمدد عادي كل 3 شهور ولها مرتين من أبشر زي ما احنا متفقين، لأن من شروط تمديد التأشيرة مفيش فيهم شرط بيقولك إن لازما إقامة الزوج تكون سارية. ولكن في حالة مهمة جدا هنا لازم نوضحها، وهي إذا كان الزوج اللي إقامته منتهية تم عمل ليه خروج نهائي. في هذه الحالة يجب خروج الزوجة والأبناء الموجودين بتأشيرة زيارة مع الزوج، لأنهم موجودين داخل المملكة على كفالته، وطالما هو خلاص هيخرج نهائي يبقى في الحالة دي لازما هيسافروا معاه ويرجعوا معاه من المملكة على بلدهم. غير كده هنقدر نسافر عادي خالص طالما التأشيرة بتاعتنا سارية، وهنمدد طالما شروط التمديد تنطبق علينا. ولكن في توضيح مهم الكل هيسألني عليه، هو الزيارة العائلية المتعددة رجعت فتحت؟ لا يا جماعة، دي تأشيرة من التأشيرات الزيارة العائلية اللي صدرت قبل شهر 2 اللي فات، لما كان مسموح ان احنا نعمل زيارة عائلية متعددة. تمام كده بالنسبة للجزئية دي. تعالوا بقى نشوف السؤال التاني، وبص كده على الشاشة، والسؤال ده على فكرة مهم جدا. بيقول لك حصل ظرف طارئ، ينفع زوجي ينزل مصر وانا زيارة في السعودية ويرجع بعد 10 ايام، ولا ده هيأثر ولا ايه؟ دلوني عن تجربة. طبعا الاجابة الصحيحة هنا، نزول الزوج مصر لظروف طارئة مدة 10 ايام لا تؤثر على الافراد الموجودين في المملكة بتأشيرة زيارة عائلية، طالما الزوج خرج هنا بتأشيرة خروج وعودة. ولكن لو الزوج خرج بتأشيرة خروج نهائي، يبقى في الحالة دي لازما أسرته تخرج معاه. خلاص، وزي ما احنا وضحنا في السؤال اللي قبل كده، إذا كان الزوج هيخرج بتأشيرة خروج نهائي يبقى في الحالة دي لازما أسرته هتسافر معاه من المملكة. أما إذا كان الزوج خرج بتأشيرة خروج وعودة يبقى في الحالة دي لا يؤثر ذلك على الزوجة والأبناء أصحاب تأشيرة الزيارة. غير كده زي ما انا قلت لك لا. برضو ناخد بالنا، خروج الزوج خارج المملكة لمدة 10 ايام لا يؤثر زي ما احنا قلنا طالما ان التأشيرة خروج وعودة.
بس ناخد بالنا من حاجة هنا، ان يشترط خلال ال10 ايام ما ينفعش ان احنا نمدد فيهم تأشيرة الزيارة، لان لما نيجي نمدد تأشيرة الزيارة والزوج خارج المملكة هنا هيتم رفض التمديد لان الزوج المستضيف موجود خارج المملكة. فناخد بالنا من الحاجات الصغيرة دي، ممكن تعدي على اي حد. تمام كده؟ طيب نيجي بقى لتالت حاجة، وهي ايه؟ بص كده على الشاشة، الخبر ده من الجوازات السعودية، وهي بتقول ان يمكن تحويل تأشيرة الزيارة الى اقامة للاطفال بشرط ان هم يكونوا اقل من 18 عام، وفي حالة ان الابوين اللي هو الاب والام يكونوا موجودين داخل المملكة وهما الاتنين بيحملوا اقامة نظامية. طيب حد هيقول لي انا عايز اعرف الشروط والاجراءات والرسوم. اسمع الفيديو اللي هيظهر عندك في علامة الاي اللي فوق، وهسيبه لك كمان في الوصف اسفل الفيديو، شرحنا فيه كل حاجة وشرحنا الشروط وشرحنا الخطوات اللي هنعملها ازاي عشان نقدر نحول تأشيرة الابناء او الاطفال الاقل من 18 عام الى اقامة داخل المملكة. وهنا في توضيح مهم لازما هقوله لك للامانة. كان في احد المتابعين سألني من حوالي اسبوع او 10 ايام، قال لي ينفع اعمل استقدام لاولادي واسرتي وهم موجودين معايا بتأشيرة زيارة عائلية ولا لا؟ انا كانت اجابتي عليه حسب السؤال بتاعه، قلت له ما ينفعش، لان من ضمن اجراءات الاستقدام ان في حاجات هنخلصها واحنا موجودين في مصر او في البلد اللي احنا موجودين فيها. ولكن في حاجة جت في بالي وانا بعمل الفيديو بتاع النهاردة، ما ممكن يكون الاب والام موجودين اقامة نظامية داخل المملكة، في الحالة دي هينفع نحول الزيارة الى اقامة، وهنا معناها ان هم يصبحوا مرافقين وهم موجودين داخل المملكة، مش هيحتاجوا ان هم يرجعوا بلدهم. ولكن اذا فقدنا اي شرط من شروط تحويل الزيارة الى اقامة، في الحالة دي عشان نعرف نعمل استقدام للاولاد لازما يكونوا موجودين خارج المملكة. دي حاجة انا حبيت اوضحها للامانة، زي ما احنا متفقين مع بعض ان احنا بنحاول نوصل لكم كل الاخبار اللي تهم جميع المقيمين في المملكة، سواء لتأشيرات الزيارة او الاستقدام او اي اخبار انا بشوفها ان هي ممكن تكون مهمة وتهم المقيمين الموجودين داخل المملكة. انا بحاول بنقولها لكم كاملة. والفترة اللي فاتت انا كنت نزلت اكتر من فيديو هنا على القناة بالذكاء الاصطناعي. على فكرة كل المعلومات الموجودة في الذكاء الاصطناعي انا براجعها اول باول، والفيديو وانا بعمله ببقى مدي البيانات دي للذكاء الاصطناعي. هو الفكرة كلها ان هو بيختصر الوقت وبيوفر عليا وقت كبير جدا، بدل ما انا بعمل الفيديو بسجله بصوتي وبعد كده ببدأ اعمل المونتاج، لا هو انا بديله البيانات وشوية حاجات كده انا بعملها له على الاي اي، وبعد كده بيبدأ بيقول الفيديو هو بصوته. ولكن المعلومات الموجودة في كل الفيديوهات اللي احنا عملناها بالذكاء الاصطناعي دي معلومات على فكرة حقيقية وصحيحة وتم مراجعتها قبل ما ننشر الفيديو. بس كده انا حبيت اوضح لكم الحاجات دي. وفي النهاية اذا عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.